عمي الإطاعة استعمليهم ما يهم الله تكوني في بيتك مثل فل العطور الجود كفر على العقاب نفسك كلمات الحناء تخفى عتمك ودري بيت رباك انت صرت كبيري ويا أعطيها من عطشة من عرم وأكسيها شوف الفرح هالدنيا أحزان وأفراح وعسر ويسر فيها عيوننا كنا خدهم مش سألانين لكن وعدنا طلحة